هلو ماي دير ستودنتس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم طلبة وطالبات بريب 3 في حلقة جديدة إن شاء الله من حلقات المراجعة. النهاردة إن شاء الله هنراجع الجبرا. الشيت اللي قدامكم دوت هتقدروا تلاقوه في صندوق الوصف، تقدروا تحملوه من صندوق الوصف. يلا بينا كده يا شباب مع بعض. بيقول لي هنا number 1 if n1 equal x plus 2 over x minus 1 and n2 equal x minus 5 over x plus 2 plus 3, then the common domain of the two fractions n1 and n2 is what? طيب عشان نعمل common domain يبقى انا محتاج اجيب الدومين بتاع الفيرست function والدومين بتاع السكند function. فعشان اجيب الدومين بنعمل اللي هي r difference a الset of zero of denominator. فهنا الدينامينيتور هلاقيه x minus ال 1، يبقى الدينامينيتور السيت اوف 0 هتبقى البوزيتيف 1. طيب السكند فانكشن هتبقى ال r difference السيت اوف 0 اوف denominator هتبقى ال r difference النيجاتيف 3. يبقى الكومن دومين ان انا بحط التو دومينز دول مع بعض، يبقى r difference ال 1 ونيجاتيف 3. اوكي طيب نمبر 2 the set of zeros of the function f where function of x equal to x power 2 is what؟ انا هنا خلي بالك بين الدومين والset of zero. الset of zero يبقى انا باخد النمريتور بس، انا بخلي الفانكشن تبقى equal 0. فعشان الفانكشن دي تبقى equal 0 هلاقي هنا مفيش لا بلس ولا ماينس، يعني في تايمز، يبقى على طول هتبقى الزيرو. يبقى الset of 0 هي مين يا شباب؟ الزيرو. يبقى لما تكون الاكس ما فيهاش لا بوزيتيف ولا نيجاتيف، يعني ما فيهاش بلس ولا ماينس، يبقى ده برودكت يعني تايمز، يبقى هنا 0. طيب نمبر 3 if 2 1 ordered pair 2 1 is a solution set of equation 2x plus ay equals 6 then a equals what؟ طيب الاوردرد بير ده احنا عارفين الفيرست كوردينيت ده هو الاكس والسكند كوردينيت هو الواي. يبقى انا هعمل سبستيوشن للفاليو بتاعت الاكس والفاليو بتاعت الواي. يبقى 2 times 2 plus a times ال 1 equals 6. فبقت ال a times ال 1 ب a، يبقى 2 times 2 ب 4. هعمل ده ال another side 6 minus ال 4 تبقى ال a الفاليو بتاعتها تبقى equal 2. اوكي number 4 if a and b are two mutually exclusive events. mutually exclusive events يعني ان الانترسكشن بتاعتهم هتكون ب 5. طيب فهنا بيقول لي then probability of a intersection b equals 1. هو هنا عاوز probability يا شباب، probability تبقى 0. اما لو قال لي ان ال a intersection ال b هتبقى هي equal ال 5. اوكي يبقى نفرق ما بين التو بوينتس دول يا شباب. اوكي طيب تعال نشوف next question number 5 the point of intersection of two straight lines which represent x plus y equal 3 and x minus y equal 1. انا هنا عاوز البوينت بتاعت الانترسكشن. طيب في ناس كتيره بتروح عامله سولفنج للتو ايكويشن دول، احنا مش هنعمل سولفنج، انا هاخد الاوردر بير دي واعمل لها سبستيوشن. يعني هنا الاكس ب 1 والواي ب 2، هعمل لها سبستيوشن في الفيرست ايكويشن، يبقى 1 بلس 2 تبقى ايكوال 3. يبقى لغايه دلوقتي الاوردر بير ده كوريكت. هعمل له سبستيوشن في السكند ايكويشن برضه، لازم يبقى ايه؟ لازم يبقى ساتسفاي، لازم يبقى ايكوالز 1. فهنا لما اعمل 1 ماينس 2 هتبقى ايكوال 1؟ لا، يبقى ده رونج. سكند 1 4 بلس نيجاتيف 1 هتلاقي ايكوال 3. طب لما اعمل 4 ماينس نيجاتيف 1 هتلاقي ايكوال 5، يبقى ده نوت ساتسفاي. طب لما اعمل 2 بلس 1 تبقى ايكوال 3. طب لما اعمل 2 ماينس 1 هتلاقي ايكوال 1، يبقى ده بيعمل ساتسفاي، يبقى هو ده البوينت اوف انترسكشن. تمام؟ طيب نمبر 6 if a and b are two events from the sample space of a random experiment and if probability of b equals 0.7, probability of a equals 0.2 and a subset from b. خلي بالك بقى من البوينت بتاعت ال a subset من b دي. ال a هي subset من ال b يعني inside ال b، يعني معنى كده ان ال a intersection ال b هتبقى equals ال a.
تمام. هو بيقول لي probability of A union B. البروبابيلتي بتاعت ال A union B ان انا هعمل probability of A plus probability of B minus البروبابيلتي بتاعت الانترسكشن ال A intersection ال B. تمام. طيب probability of A هتبقى 0.2 plus probability of B 0.7 minus probability of intersection اللي هي ال A هتبقى 0.2. لما اعمل لهم كده calculate هتطلع ب 0.7. اوكي. حاجه بقى تانية خالص، انت ممكن ما تعملش كل اللي انا قلت عليه ده. انت دلوقتي قلت ان ال A subset من ال B، على بس نعمل كده clean ان ال A subset من ال B، يبقى ال A اهي ادي هي inside ال B. يبقى لما اقول لك الانترسكشن ال A intersection ال B هيبقى ال A. طب لو قلت ال A union ال B هيكون ال B. يبقى انت لو عاوز البروبابيلتي بتاعت ال A union B تبقى يبقى البروبابيلتي بتاعت ال B. تمام. طيب number 7. If the sum of two positive number is 9 and their product is 8. السم بتاعت two numbers ب 9 والبرودكت يعني التايمز ب 8. يا ترى التو نمبرز دول هيكونوا 2 7؟ لما اعمل 2 بلس 7 هيبقى 9، انما لما اعمل 2 تايمز 7 هيبقى 14، يبقى دي رونج. يبقى انا مش هعمل لهم سولفنج. دايما نخلي بالنا في التشوز، انا مش محتاج تعمل ستيبس، انا محتاج تنجز في الوقت. اوكي. طيب 3 بلس 6 9، انما 3 تايمز 6 هتبقى 18، يبقى دي رونج. طب لما اعمل 4 بلس 9 4 بلس 5 هتبقى 9، انما لما اعمل 4 تايمز 5 هتبقى 20، يبقى دي رونج. لما اعمل 1 بلس 8 9، 1 تايمز ال 8 ب 8 يبقى دي هي الكوريكت انسر. تمام. طيب number 8. The solution set of two equation x plus y equals 0 x minus 2 equals 0 in r product r. طيب هو اول حاجه انت عندك equation اهي x minus 2 equals 0، يعني ال x equal 2. يبقى اول حاجه انا كده عملت كالكوليت للفاليو بتاعت الاكس. طب فين الاكس ايكوال 0؟ دي ايكوال 2، دي طبعا دي رونج، دي رونج. يبقى انا عندي هنا الاكس ب 2 وهنا الاكس ب 2. طيب يا ترى لما اعمل 2 بلس وات تبقى ايكوال 0؟ 2 بلس نيجاتيف 2. يبقى هنا فين النيجاتيف 2؟ ادي النيجاتيف 2 بلس نيجاتيف 2. لما اعمل 2 بلس 2 تبقى 4، يبقى دي رونج. تمام. طيب نيجي دي نيكست كويشن. نيكست كويشن نشوف بعد كده الكويشن بعد كده. ادي هنا بيقول لي if a regular dice is rolled once then the probability of getting an even number equals. انا هنا محتاج البروبابيلتي بتاعت الايفن في الدايس. الدايس هم النمبرز بتاعتي 1 to 6، يبقى الايفن هلاقي ال 2 وال 4 وال 6، يعني 3 over ال 6 يعني equals half. اوكي. number 10. The simplest form of the function f where function of x equal 2x power 2 plus x over x and x doesn't equal 0 is what. اول حاجه لازم اعمل هنا factorize للنوميريتور. هلاقي هنا الاكس هي الكومن فاكتور، يبقى هنا 2x plus 1 over الاكس. لما اعمل simplify x with x هتبقى ال simplest form هي 2x plus 1. اوكي. تمام. طيب نكمل كده يا شباب نشوف next question. بيقول لي هنا if probability of A equal 1 over 3 then probability of A complement. طيب احنا عارفين ان probability بتاعت ال A plus probability بتاعت ال A complement must be equal 1. السم بتاعهم يكون equal 1. فانا هنا عندي probability بتاعت ال A ب 1 over 3. to find probability of A complement هتعمل بس ان 3 minus ال 1، يبقى 3 minus 1 تبقى 2، واعمل دروب للدينومينيتور تبقى 2 over 3. عشان لما اعمل 2 over 3 plus 1 over 3 هلاقي equals 1. number 12. if the domain of the function n of x equal 1 over x plus 9 over x plus p is r difference 0 4 then b equals what. انا هنا قلت لك ان الدومين هو r difference 0 وال 4،
يعني الزيرو هلاقي الفيرست فراكشن والفور هلاقيه في السكند فراكشن. طب هنا x بلس b equal 4. انا بقى عاوز النمبر ده البي ده يبقى equal 4، هلاقيه بنيجاتيف 4. ليه؟ لما اعمل x ماينس ال 4 هلاقيه equal 0، يبقى النيجاتيف 4 in another side تبقى الاكس equal كام؟ 4. يبقى هنا بوزيتيف اخليها change to نيجاتيف، لو هي نيجاتيف اعملها change to بوزيتيف. طيب number 13 if probability of A equal probability of complement A then probability of A equals what؟ طيب احنا اتفقنا probability of A plus probability of complement A equals 1. لو هما equal يبقى each one equals half، عشان اعمل half plus half يبقى equals 1. Number 14 the domain of the function n of x equal x over x power 2 plus 9 is what؟ الدومين ان احنا نعمل r difference الset of 0 of denominator. طيب الset of 0 of denominator ده الدينامينيتور هنا x power 2 plus 9، ده ما اقدرش اعمل له factorize، ده x ده sum between two squares. يبقى هنا الدومين بتاعي هيكون r، لان الدينامينيتور مش هينفع impossible هيكون 0. اوكي ما ينفعش هيكون 0 خالص. تمام يبقى الدومين بتاعي هو r. تمام تعال نشوف next question number 15. في number 15 بيقول لي the number of the solution of the two equation x minus 2 y equal 2 and 3x minus 6y equal 6 is what؟ طيب عشان نقدر نجيب النمبر اوف سوليوشن بتاعت التو ايكويشن، انت بس كل اللي هتعمله هتشوف التو ايكويشن دول هم اقدر اخليهم consistent، يعني يكون التو ايكويشن has the same line has the same straight line. طب ده اقدر اعرفه منين؟ اول حاجه هتشوفها هي الابسوليوت تيرم، هنا 6 وهنا ال2. ال2 can become 6 yes، ال2 multiply 3 equal 6. طيب لما اعمل ال2 multiply 3 برضه 6. طب لما اعمل الاكس multiply 3 تبقى equal 3x. يبقى ده كده التو ايكويشن دول consistent. طالما هما consistent يبقى ده an infinite number. اوكي number 16 if x equals 3 is the root of the equation x power 2 plus mx equals 3 then m equals what؟ انا هنا عاوز اجيب الفاليو بتاعت الام والاكس equals 3، يبقى انا هعمل substitution لل 3 الاكس، يبقى 3 باور 2 تبقى 9 plus 3m equal 3 بقت equation m in another side يبقى 3m equal 3 minus 9 equal negative 6. هعمل divided 3 تبقى m equal negative 2. number 17 if n of x equal x minus 3 over x plus 3 then the domain of n power negative 1 x. انا هنا عاوز الدومين بتاعت ال n multiplicative inverse بتاعت ال x بتاعت الفانكشن. هعمل ايه؟ قال لي هنعمل r difference. difference ايه؟ الدومين بتاع الفانكشن نفسها اللي هو ال set of the denominator set of 0 of denominator، يبقى هنا positive 3 تبقى negative 3. ولما اعمل multiplicative inverse هتبقى n of power negative 1 هتبقى x plus 3 over x minus 3 هتبقى positive 3. يبقى r difference ال 3 و negative 3. تمام؟ طيب number 18 the set of 0 of function x equal x power 2 minus 4 is over x power 2 minus 5x plus 6 is what؟ انا هنا عاوز ال set of 0. ال set of 0 ان انا هاخد النمريتور، يبقى دايما اخلي بالي في فرق بين ال set of 0 والدومين. الدومين بقول r difference الدينامينيتور set of 0 بتاعت الدينامينيتور، اما ال set of 0 of any function هي النمريتور بتاعتي. يبقى x باور 2 minus ال 4 لما اعمل solving للايكويشن ديت ممكن نعملها ب 2 ways، يا اما نعمل factorize يا اما نعمل in another side وناخد square root هتبقى 2 و negative 2. اوكي تمام. طيب نشوف next question number 19 the simplest form of the function f
f of x equal 5 minus x over x minus 5 and x doesn't belong to 5 is what. طبعا x doesn't belong to 5 دي مش مهمة ليك انت، تمام؟ هو بيقول لك بس ان الدومين هيبقى r difference ال 5 عشان بس يعرفك دي. طيب هنا 5 minus x و x minus 5 هو هنا بس عامل ايه؟ عامل replace، عامل commutative. طب كل اللي احنا هنعمله هنعمل لها comeback، يعني هخليها في x minus ال 5. بس انا هنا خليتها x minus 5 يبقى انا عملت change للساين، فهخليها between two bracket وهقول negative 1 ده الكومن فاكتور. ليه؟ عشان لما اعمل نيجاتيف 1 تايمز x تبقى نيجاتيف x ونيجاتيف 1 تايمز النيجاتيف 5 هتبقى 5. يبقى انا عملت لها خليتها زي الدينامينيتور خلاص، يبقى انا خليت x ماينس ال 5 وبعدين خدت كومن فاكتور اللي هو نيجاتيف 1. لما اعمل سمبليفاي بقى دلوقتي هيبقى الريميندر بتاعي نيجاتيف 1. نمبر 20 if the two equation x plus 4y equals 7 and 3x plus ky equal 21 have infinite solutions k equals what. طالما هو قال لك ان التو equation دول have infinite solution يبقى التو equation دول consonant، وعشان يكونوا consonant يبقى الكوفيشنت بتاعت الاكس هي similar والكوفيشنت بتاعت الواي هتبقى similar والكوفيشنت بتاعت وكمان الابسوليوت تيرم هيكونوا same. فهنا ال 7 21 يبقى ال 7 to become to 21 هنعمل multiply 3، يبقى هنا 3 multiply 7 21 3 multiply x يبقى 3x 3 multiply ال 4 يبقى 12 يبقى ال k هنا must be equal 12. اوكي طيب number 21 if the algebraic fraction n of x equal x over x minus 2 has a multiplicative inverse then the domain of n of x equals what. طيب الدومين بتاع ال n of x هيبقى equal ايه؟ r difference ايه؟ r difference 2. طيب والمالتيبليكاتيف انفرس هيبقى الزيرو، يبقى r difference ال 2 and 0. اوكي طيب number 22 the set of zeros of the function f where function of x equal x minus 5 x minus 4 over x power 2 plus 16. احنا اتفقنا ان set of 0 يبقى انا ببص على النمريتور، هنا معمول لها فاكتورايز يبقى انا هقول ال 5 وال 4 بعمل تشينج للساين بس بوزيتيف نيجاتيف نيجاتيف تبقى بوزيتيف. اوكي تمام. طيب نشوف بعد كده النكست كويشن نمبر 23 the common domain of two fractions n1 equal x over 3 and n2 3 over x. انا عاوز الكومن دومين. طيب هنا الفيرست دومين الفيرست فانكشن هتبقى الدومين بتاعها r لان في الدينامينيتور في absolute term في number مفيش algebraic term مفيش x مفيش variable. طيب n2 3 over x يبقى انا هنا عندي ال x يبقى هنا r difference ال 0 يبقى الكومن دومين هو r difference ال 0. Number 24 if the regular coin is tossed once then probability of getting head and tail خلي بالك head and tail together طالما ال head and tail together يبقى هنا 1 or 100%. اوكي انما لو كان قال لك head بس او tail بس يبقى half اللي هي ال 50%. طيب number 25 if A subset from B then probability of A intersection B equals what. احنا اتفقنا ان ال A هي subset من ال B يعني ال A inside ال B تمام. فهنا ال intersection هيكون ال probability بتاعت ال A. number 26 if Z of F equal to Z of F يعني ال Z of 0 of function السيت اوف 0 بتاعت الفانكشن دي هيبقى 2 والفانكشن هي x باور 3 بلس m then m equals what. انا هعمل ايه؟ انا كل اللي انا هعمله هعمل substitution للx ب 2 يعني 2 باور 3 بلس m تبقى equal الزيرو. جبت منين الزيرو ده يا مستر؟ عشان هو بيقول لي ان السيت اوف 0 ب 2 فلما حطيت ال 2 بقت الفانكشن equal 0.
اوكي؟ يبقى هنا الام هتبقى equal negative 8 لان 2 باور 3 ب 8 in another side تبقى negative 8. Number 27. If the probability that one student succeeds in mathematics exam equals 0.6, then probability that he fails in it equals what? هنا probability بتاعت ال succeeded ب 0 يبقى ال failing هتبقى equal what؟ هيبقى نعمل 1 minus 0.6 تبقى equal 0.4. Number 28. The two straight lines x plus 3 equals 0, y equal 4 are intersected in space quadrant. أنا عاوز أعرف ال intersecting هنا هيبقى in any quadrant. أوكي؟ طب إحنا هنعمل إيه يا مستر؟ كل اللي إحنا هنعمله إن هتبقى ال x هنا هتبقى equal negative 3 وال y هتبقى ب 4. تمام؟ كده أنا عندي ال x بنيجاتيف 3 والواي ب 4. طب نيجاتيف 3 ده فين؟ في الليفت سايد. ادي هنا النيجاتيف 3 ده كده الاكس وال4 يبقى الاب يبقى ده هنا في السكند كوادرنت. اوكي؟ طيب نمبر 29. If x doesn't equal 0 then 5x over x power 2 plus 1 divided x over x power 2 plus 1 equals what? طيب هنا ده division احنا المفروض هنعمل لها simplify وهنعمل لها factorize. تمام؟ طيب ادي ال 5x over x power 2 plus 1 ده sum between 2 square فمش هيبقى ليه factorize divided هعمل factorize للسكند بردك ما فيهوش factorize يبقى انا هعمل change للتايمز وتبقى دي x power 2 plus 1 over x. لما اعمل simplify بقى x باور 2 plus 1 with x باور 2 plus 1 ال x with x يبقى هنا هلاقي ان ال function هتبقى equal 5. Number 30. If the ratio between the parameters of two squares is 1 to 2. ال ratio between ال parameter بتاعت ال 2 square هي 1 to 2. Then the ratio between their area. ال ratio between ال area هتبقى equal ايه؟ ان انا اعمل ده باور 2 هتبقى 1 2 4. اوكي؟ تمام. Number 31. The equation of the symmetric axis of the curve of the function f where function of x equal x power 2 minus 4 is what? أنا هنا عاوز ال symmetric axis of the curve. طيب to find symmetric axis يبقى ال x equal negative b over 2a. تمام؟ negative b over a 2a. طب البي ده اللي هو الكوفيشنت اوف اكس مفيش كوفيشنت اوف اكس يبقى هنا 0 اوفر الاي اللي هي ال1 الكوفيشنت اوف اكس باور 2 يبقى 0 اوفر 2 هتبقى 0 يبقى الاكس ايكوال 0 ده الاكسس اوف ذا كيرف سيمتريك اكسس اوف كيرف. اوكي؟ طيب نمبر 32. If a subset from S of random experiment and probability of A complement equal to probability of A then probability of A equals what? طيب احنا اتفقنا ان الرول بتاعتي بتقول لي ان probability بتاعت ال A plus probability بتاعت ال complement of A هتبقى equals 1. ال probability بتاعت ال complement A هي 2 probability of A يبقى انا هنا عندي probability of A وهنا 2 probability of A يبقى 3 probability of A equals 1 يبقى ال probability of A equal 1 over ال 3. اوكي؟ طيب number 33. The set of zeros of function f where function of x equal x power 2 plus 4 in R. طيب الفانكشن اللي فيها السم between two square السيت اوف 0 هيكون 5. ليه؟ لان ده هنا x باور 2 بلس 4 لو انا حبيت اخليها ايكوال 0 واعمل لها سولفنج هلاقي ان الاكس باور 2 ايكوال نيجاتيف 4 فلما اجي اعمل سكوير روت مفيش سكوير روت لنيجاتيف نمبر. اوكي؟ نمبر 34. The probability of impossible event ده equal 0. اوكي؟ وبكده نكون خلصنا الجزء الأول من المراجعة النهائية الخاص بمنهج الألجبرا وحلينا أهم الأسئلة الخاصة بالتشوز. انتظروني في الجزء الثاني مع حل أسئلة الإساي بروبلم.
Okay? Goodbye.